ومساء الخير. النهارده معانا انبوكسنج وريفيو جديد لاونر باند 5. تعالوا نفتحها. الباند والشاحن. تعالوا نتكلم على الباند. اونر باند 5 تصميمها حلو خفيفة. الاستراب مرن من الرابر طبعا، وهنا كلمة اونر محفورة، ونقدر كمان نغير الاستراب نفسه لما نشيل تو كليب هنا اهو. وده مكان السنسور وده مكان الشاحن. الشاحن هنا فيه زي كليب بيدخل في المدخل بتاعه اللي هو هنا، تمام. نعمل كده نسمع صوت تكة تشحن. تعالوا نتكلم على تفاصيل الباند. حجم الشاشة أقل من 1 إنش، أو بأدق التفصيل نقدر نقول 0.95. أول حاجة احنا نقدر نغير شكل الساعة. بضغط كده عليها من هنا 3 ثواني، هحس بفايبريشن وأقدر أعمل سوايب أب أو سوايب داون وأغير فيها. أنا مثلا نختار دي، هنثبتها. خلينا نشوف الباند فيها إيه. هنا جايب لي علامة الستبس، الخطوات اللي أنا بمشيها النهاردة. بيديني عدد الخطوات، الكالوريز اللي أنا حرقتها، كام كيلو، الهارت بيت أو الهارت ريت. بيديني من هنا الهارت ريت لو أنا عايز أعرف أضغط عليها، أو هو أوتوماتيكلي كل نص ساعة بيديني الهارت ريت. هنا نسبة الأكسجين اللي في الدم، أنا مش عارف تتحسب إزاي أو هي بناء على إيه أو قرايتها بتبقى صحيحة إزاي. هنا سليب مونيتورنج، مراقبة النوم. هنا يعني ايه مراقبة النوم؟ هو بيقول لي ان انا نمت قد ايه. هوريكم الكلام ده فين؟ في الابليكيشن بتاع الباند. الورك اوت من اهم مزايا الباند اللي هي الورك اوت. انا بضغط عليها بيديني هنا اوت دور، اندور رانينج، ووكينج اندور، اوت دور سايكلينج، اندور اوت دور، تريدميل. بمناسبة السباحة، ان الباند ليه ضد المية، ان هي تقدر تنزل بيها غطس 50 متر عن تجربة لمدة 2 3 طبعا، مش 50 متر بس عن تجربة. طبعا انا بستخدمها في كل الاوقات. هنشوف السيتنج فيها. طبعا بيديني هنا تايمر، ستوب ووتش، الفيسز يعني احنا كنا قايلين احنا كنا بنضغط عليها لمدة 3 ثواني ونقدر نغير. وكمان فيها ميزة اللي هي فايند ماي فون. انا بضغط عليها كده I'm here. لا، وبيقول لي I'm here يعني شكرا يا عم. البرايتنس، لو انا عايز اتحكم في البرايتنس نفسها، وهو هنا كمان اقدر اقول له ان هو يخلي البرايتنس اقل بالليل لو انا مثلا عشان وقت النوم ما توجعش العين. سكرين اون ان انا اخلي الشاشه منوره لمده 5 دقايق وبعد كده تفصل. الباتري اللي بيعرفني البطاريه قد ايه. السيستم هنا بيعرفني ان انا ممكن اقدر اعمل ريسيت، ريستارت، وباور اوف، وطبعا انفورميشن على الباند. وفيها كمان ميزة الميوزك، انا اقدر اتحكم في الميوزك اللي عندي. اقدر اشغل، اعلي الصوت زي ما انا عايز، او اجيب الاغنية او المزيكا اللي بعديها، تمام. ونقدر نوقفها كده. المسجز هنا بيديني النوتيفيكيشن اللي جات لي. اضغط هنا عليها هيعرفني كل المسجز اللي جات لي عن طريق الساعة. بس هنا في مشكلة أو عيب في الباند، إن هي بيديني بس 10 نوتيفيكيشنز، بس مجرد 10 تنبيهات، وبعد كده لازم أنا أضطر أدخل لهم أو أعمل لهم كلير أول عشان أقدر أشوف الرسائل الجاية اللي بعد كده. ده البرنامج الخاص بهواوي أو باسم هيلث، تمام، لأن هواوي وأونر الاتنين شركة واحدة، فنفس البرنامج بنستخدمهم في الاتنين. عدد الساعات النوم يعني تعالوا نشوفهم من هو. بيديني ديب سليب ولايت سليب. الاكسرسايز هنا هو طبعا عشان هي فيها جي بي اس، فبيعرفني فين انا مشيت فين بالظبط وكام كيلومتر. طبعا اندور، ووكينج، سايكلينج. ندخل على الديفايس نفسه او الساعه نفسها. انا عن طريق ان انا بدخل ديفايسز بدخل عليها. هنا بيديني البطاريه، الستبس، الكالوريز، الديستانس، الووش فيسز. اضغط عليها هنا اهوت زي ما احنا شفناها. اقدر اضيف اي ساعه انا محتاج، مجرد بس ما بعمل انستول.
ده الالارم عشان انا عايز اخلي الباند نفسه وانا نايم يصحيني، ان هي بتبقى بفايبريشن فبتبقى حلوه جدا. وطبعا ويذر ريبورت ان هو بيدينا على الباند الطقس. النوتيفيكيشن وده اهم جزء، ان انا بختار النوتيفيكيشن بتيجي من اي برنامج، بحدد البرامج اللي انا محتاجها ان هي تظهر لي على الباند عشان ما تستهلكش بطاريه، لان كتر النوتيفيكيشنز اللي هتجيلي هتستهلك بطاريه. فانا محدد الحاجات الاساسيه دي ان انا محتاجها تظهر لي، غير كده مش محتاج. طبعا هنا بحدد ان هي يبقى فيها ميوزك بلاي كنترول. الباند لو فصل هيقول لي الباند فصل، اعمل كونكشن مره ثانيه. فانكشن كاستمايز، ان احنا اول ما فتحنا الباند ظهر لنا اول حاجه ايه؟ ديلي تراكنج، هارت ريت، وهكذا. اقدر احدد واغير الترتيب الحاجات اللي انا محتاجها. يعني مثلا انا بحتاج ميوزك كنترول في الاول، مش محتاج اعرف التراكنج دلوقتي، الديلي تراكنج. المسجز مثلا محتاجها انا تبقى تكون برضه تاني حاجه، واروح اعمل علامه صح اترتبت. Restore Factory Setting لو أنا عايز أعمل لها Reset للباند. Firmware Update لو أنا عايز أشوف في سوفت وير جديد ليها أو أعمل له أبديت. أنا كده غطيت كل حاجة في الباند 5. وبخصوص السعر، هي سعرها مناسب جدا على إمكانياتها، سعرها تقريبا $25 على حسب البلد اللي أنت فيها. في رأيي السعر ده مناسب جدا للباند دي. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، يا ريت ما تنسوش لايك، شير، سبسكرايب. أشوفكم الحلقة الجاية، مع السلامة.